السلام عليكم. نكمل مع تكتيك الحركة البينية أو In Between Move، وهو تكتيك يعتمد على المفاجأة بعمل حركة إجبارية مثل كش الملك أو القيام بحركة ذات تهديد عالي، وذلك عوضاً عن الأخذ أو صد الهجوم. وهو تكتيك يغفل عنه الكثيرين حتى لدى بعض اللاعبين الأقوياء. لتوضيح تكتيك In Between Move لدينا هذا المثال. هنا قام اللاعب الأبيض بأخذ الروك على الإي 5 مستغلاً هذا الربط على الدي 6، حيث أن الجندي لا يستطيع أخذ الوزير لأن اللاعب الأسود سوف يفقد وزيره. فقام اللاعب الأسود بحركة جميلة، وهي الكوين على الجي 4 مهدداً بالتشيك ميت، وبنفس الوقت ما زال هذا الوزير مطلوب. لذلك الآن الأبيض يواجه مشكلتين، مشكلة المات ومشكلة الوزير مطلوب. لذلك حسبها الأبيض وقام بأخذ الحصان، وقام اللاعب الأسود بأخذ الوزير، وبذلك يكون اللاعب الأسود لعب حركة بينية واستخدم التكتيك In Between Move. نأتي إلى الأمثلة. في هذا المثال كان الدور للاعب الأسود، وكان في حسابات اللاعب الأبيض أن الأسود سوف يأخذ الروك على الإي 8 ويلعب اللاعب الأبيض الفيل على البي 5 معطيا كش للملك وفورك للقلعة بنفس الوقت. ولكن اللاعب الأسود لعب حركة بينية، وهي الروك تيك البيشوب على الإي 6 كش، مضطرا الملك بأخذ الروك. هنا قام اللاعب الأسود بأخذ القلعة، وبذلك أصبح لدينا في هذا الشكل تفوق للاعب الأسود بعدما كان اللاعب الأبيض متفوق بقطعة. في هذا المثال لعب اللاعب الأبيض الجندي على الإي 5 مهددا الحصان على الإف 6، وبنفس الوقت مهدد بالهجوم بالكشف بإعطاء كش للملك وأخذ الوزير. لذلك اللاعب الأسود أمام مشكلتين، مشكلة الوزير والحصان، فهو مطالب بقطعتين في نفس الوقت. لذلك قام اللاعب الأسود بأفضل نقلة، وهي البيشوب على البي 6 مهددا بتشيك ميت على الإف 2. طبعا اللاعب الأبيض مضطر أن يتعامل مع هذا التهديد، لعب الروك على الإف 1. قام اللاعب الأسود بلعب النايت على الدي 5، وبذلك قام بإنقاذ القطعتين معا بسبب تكتيك الحركة البينية. في هذا الشكل مثلا، ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ أفضل نقلة للاعب الأبيض هي الجندي للبي 5 معطيا فورك للحصان والفيل. طبعا اللاعب الأسود شايف إنه في جندي ممكن يتقدم وهو محمي بالحصان، فقام بأخذ الحصان على السي 3. فقام اللاعب الأبيض بلعب الوزير على الدي 3 In Between Move مهددا بتشيك ميت. هنا قام اللاعب الأسود بلعب الجي 6 لصد المات. قام اللاعب الأبيض بأخذ الحصان على السي 3، وبذلك هذا الفورك ما زال قائما، وسوف يكسب اللاعب الأبيض قطعة فيما بعد. لدينا هذا المثال. ما هي أفضل نقلة للاعب الأسود؟ أفضل نقلة للاعب الأسود هي الجندي على الإي 3 تشيك. قام اللاعب الأبيض بأخذ الجندي على الإي 3. قام اللاعب الأسود بأخذ البيشوب على البي 3 بتشيك. لعب اللاعب الأبيض الملك للإف 2. قام اللاعب الأسود أيضا بأخذ البيشوب على الدي 6، وبذلك كسب فيلين بدل فيل واحد. ومن هنا نرى قوة الحركة البينية In Between Move، حيث قام اللاعب الأسود باستدراج الملك وأخذ الفيل بكش، ثم أخذ الفيل الآخر على الدي 6. نأتي إلى الخلاصة. قبل أي حركة انظر دائما للحركات الإجبارية،
مثل الكش أو التهديد بالمات أو أي هجوم مضاد، فذلك يعطيك خيارات أكثر من حيث الهجوم أو حتى من حيث الدفاع كما رأينا في الأمثلة السابقة. نأتي إلى الأسئلة. في هذا الشكل، ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ السؤال الثاني: في هذا الشكل، ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ نأتي لحل الأسئلة السابقة من تكتيك الديكوي. كان السؤال هنا: ما هي أفضل نقلة للاعب الأبيض؟ طبعا أفضل نقلة للاعب الأبيض هنا الحصان، يأخذ الحصان على الدي 5، بحيث لو الوزير أخذ على الدي 5 سوف يلعب اللاعب الأبيض البيشوب تيك الاتش 7 تشيك، وبذلك يكون قد أعطى كش للملك وكشف هجوم على الوزير، وهذا الوزير الأسود يكون قد سقط. هنا كان السؤال: ما هي أفضل نقلة للاعب الأسود؟ أفضل نقلة للاعب الأسود هي الكوين H1 تشيك. طبعا هنا اللاعب الأبيض مضطر أن يأخذ الوزير، قام اللاعب الأبيض بأخذ الوزير على ال H1، لعب اللاعب الأسود البيشوب على ال F3 تشيك، لعب الكينج على الجي 1، لعب الروك على الدي 1 تشيك، لعب الروك على الاي 1 لتغطية الكش، لعب الروك تيك الاي 1 تشيك ميت. شكرا أعزائي المشاهدين على المتابعة، ونلقاكم في الفيديو القادم، ودمتم بخير.